القسنطيني، هل كاينه اضافه اضافتها التظاهرة مدينة قسنطينه؟ والله انا نقول لك انا بصراحة مانيش يعني قنع ب كاميرا. روح اخويا خلينا نسجلوا، ربي يجازيك ان شاء الله. روح خلي يخلصوا مع السيد وروح سجلوا ان شاء الله. قاعدين نخدموا نخلصوا برك مع الانسان. صاحبي كديتوني. اضافه الناس كما يقول. كاميرا برك جيت اخويا. معليش اخويا كي يخلصوا مع السيد روح نعطيك كاميرا مش مشكل. اي مش كذا اخويا العزيزة، انا عجبتني ضحكت هذا ما كان. معليش خلينا نخلصوا مع السيد. سموها في التلفزيون يشوفوا كاميرا يتلموا جيت انا. خلينا نسجلوه. يسجل على روكي. نسجلوا مع السيد راي تاعو. يسجل معاه ربي يسهل اخويا عليك وعليه. انا جيت برك حبيت. وشي الكاميرا عجبتني. على واش تهضروا بعد؟ على واش تهضروا؟ على واش تهضروا الساعة؟ ها هو يقول لك انا وين يعرفوا الثقافة العربية هو؟ تقسي فيه انت. على وين نعرفها؟ وين تعرف انت؟ واش تعرف انت؟ على واش تعرف انا؟ واش تعرف في الثقافة العربية؟ وين نعرف انا؟ خلينا نهضر. الحاجة انا جيت نضحك في الكاميرا عجبتني الكاميرا. ما تضحكش بابا، بابا ما تضحكش. عجبتني قلت ما تضحكش. تشوفني ما تضحكش تقول ها وليدي هذا ما كان. من باب الاحترام والتربية قال لك خلينا نخدم. الحاجة انا قدرك عاني وما درت لك والو. انا نهضر معاك انت، نهضر معاك. انت خلينا نقول لك حاجة. انا الثقافة كنت درك نحكي لك الثقافة. ايه معليش نقول لك حاجة. قادر درك بعد قادر درك تجي تقرا عندي. ايه وانا على بالها وباين bien sûr باين. هكذا يقولوا لي ديما يقولوا لي باين. ايه صحيت. فهمت الشيخ؟ صحيت. بصح المستوى تاعك راك ما تقدرش ال niveau تاعك. انا على بالي. مادام على بالك يعني قاعد تهضر. شوف اخويا انا ما هضرتش معاك. خلينا نضرب نسجلوا مع الاخ. راك ما تعرفوش شي زوج. معليش انا اسكت انت في بلاصتك، حكم بلاصتك، احكم بلاصتك. شوف اخويا انا جيت نضحك normal، حبيت نضحك ما خليتونيش نضحك. كوبيتونا تحبوا تحبوا تكوبيو الضحك على حاجة انتوما هذه نفهم انايا. اضحك هذا اللي الثقافة العربية. واش تعرف الثقافة العربية؟ قول لي يرحم بابك واش تعرف الثقافة؟ راك ما تعرفوا والو. انت ما تعرفش. قول ما نعرفش. رب الكريم قول ما نعرفش، قول ما نعرفش، قول ما نعرفش. علاش تقول حاب تبان في التلفزيون الحاج؟ ها التلفزيون. ما تدزنيش، ما تدزنيش الحاجة. نقول لك انا حبيت نهضر لك هضره، حبيت نقول لك هضره. راك ما تعرفش تهضر. شوف الشيخ راك ما تعرفش تهضر، والله ما تعرفش تهضر. راك ما خليتناش نهضروا. معليش بصح انا الحاج انا ما نعرفوش، انا ما عطيتنيش قيمة غاضني الحال. والله بابا بنشوف معاك. نقول لك حاجة والله قنعت. كلمة واحدة، كلمة واحدة، كلمة واحدة. راهي كاميرا cachée يا الحاج. ثم صلاتي على النبي الهادي. الله يدخلوا علينا ان شاء الله بالخير والهنا ان شاء الله. امين يا ربي. والشعب هذا كما يقولوا ما يسوفريش مع les prix تاع رمضان هذا. وما كانش قد لهنا كما يقولوا الصحة. وما يطيحوش فيا. ما يطيحوش. بمناسبة حلول شهر رمضان الأسعار دائما ترتفع، في حسب نظرك أنت ما هي الأسباب اللي تخلي الأسعار دائما ترتفع في شهر رمضان؟ parce que الأسعار ترتفع parce que الناس تسمى.